شوفوا يا جماعة، حتى الطيور حتى الحمام ياخد راحتها تماما في أولمبياد باريس، لأنه عارفين إنه يا جماعة الصياد والمدمر المنتهي كريستيانو رونالدو ما بيلعب في هذه البطولة. لأنه أنا متأكد لو كريستيانو رونالدو لعب في هذه البطولة لكان اصطاد الحمام ده، لكن ياخدين راحتهم تماما. نحن بنقعد في الميدان لأنه عارفين إنه الصياد والمدمر والفتاك وقاتل الطيور ما في. نحن ناخد راحتنا، نلعب براحتنا ونقعد وننوم كمان.